سلام البنات، سلام الزينات، شراكم حبيباتي؟ انا في نعمه والحمد لله. نتمنى انتم aussi تكونوا في احسن صحة وفي احسن حال. وش راكم؟ نسقسي عليكم على حوالكم. نتمنى كامل تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى يوصلكم la vidéo وانتم في احسن اوقاتكم وفي احسن احوالكم. ونحب نقول لكم aussi merci bien على les commentaires تاعكم الزينة، ربي يزين ياماتكم وربي يفرحكم ديما. et merci aussi على تشجيعكم الدائم وتواصلكم المستمر، بارك الله فيكم وربي يحفظكم ليا ان شاء الله. وان شاء الله ديما ملمومين في قناة بابونات. بلا ما نطول عليكم directement ندخل في la recette هذه ونبداو على بركة الله ونقولوا بسم الله الرحمن الرحيم. recette سهلة ماهله، طيبوها لوليداتكم يفطروا بها، puisque اني عبالي باللي كيما انا فضلكم الكاطو تاع العيد، déjà انا فضلي عنده ياسر الكاطو تاع العيد. قلت لكم نعاودوا نبداو على بركة الله ونقولوا بسم الله الرحمن الرحيم. et comme d'habitude dans un récipient نحطو 250 غرام زبدة، يعني نص رطل زبدة باطه كاملة، ونحطو معاها كاس كامل sucre glace. واللي ما يحبش السكر ياسر كيف يحط كاس غير شوية، mais العادي حطي كاس كامل sucre glace. قاعد نحكي لكم بالتفصيل الممل باه نعطيلكم برك. تزيدي لها بيضة كاملة وصفار بيضة، مش هم زوز عظمات كاملين، عظمه كاملة وصفار بيضة يعني. ونميكسيو بيدينا كامل هكا. قبل كي كانوا وليداتي صغار يقعد لي الكاطو تاع العيد هكا حتى سيمان كاملة ورا العيد، mais دركا كي كبروا لي ربي يحفظهم 3 jours يطبق كلش. راكم تعرفوا الوليدات يموتوا على ال gâteau، surtout ولادي يعني يموتوا على الحاجة الحلوة. c'est pour ça تلقاوني ديما نطيب، وباه نيفيتي عليهم aussi ما ياكلوليش الماكلة تاع البرا، puisque انا صدقوني ساعات نسمع حوايج تصرى مع الماكلة تاع البرا نترعب على ولادي صراحة، puisque نخاف عليهم. انا تسمي واحد حكمو تسمم، واحد مات، صدقوني ساعات كي نسمع بواحد مات حتى قلبي يحبس، والله العظيم كيما نحكي معاكم نرضاها في التعب والشقاء، وما نتصورش هاك واحد من ولادي صارت له حاجة، يعني بعيد الشر يا ربي على ولادي وعلى وليداتكم وعلى الوليدات كاملين. c'est pour ça حبيبتي حاولي برك طيبي الحاجة لولادك في دارك، puisque صدقيني وتسمعي حوايج يعني نترعب وبرك اكثر ما كانش حاجة اكثر من اني نترعب ونموت. مغرف vanille كاملة حطيت بيدي برك puisque عيني ميزان، يعني حاجة كي نعود متعوده نطيبها ما كان لاه نكيل، شغل نكيل قد قد، عيني ميزاني تكيل كلش ونميكسي كلش بيدي. شوفوا زي ما جا la pâte تاعي، زي ما جات يعني كيما la crème هكا يجيك. عقد ما تتعبي حبيبتي عقد ما الكاطو تاعك يجيك فارغ من الداخل. كاس كامل فرينه حطي بشوي، déjà ني مغربلتها كاملة انا في البيدون. نهار قعدت spécial غير للفارينه، puisque انا نشري الفارينه quantité كبيرة ونغربلها كاملة ونحطها في البادن ولا في les porte-manger. هنا كاس غير شوي، يعني كاس معمر كامل والكاس ال deuxième ناقص شوي. un sachet levure chimique كاملة وتبقاي تميكسي حبيبتي. قلت لكم عقد التعب عقد ال résultat يجي كاطو خفيف من الداخل يهبل، يفطروا به وليداتك الصبحة ولا يشربوا به القهوة تاع العشية. يعني حاجة تعود في الدار ديما تصيبها، حتى يجيك ضيف الغفلة تلقايها. surtout الحلويات دي لازم تكون ديما في كل دار، يعني صراحة يعني puisque surtout الحلويات الجافة دي مشي مكلفة وتحمر لك وجهك تاع اي واحد جاك على غفلة يلقى حاجة حلوة في الدار. يعني نحب الحوايج هادي انا صراحة، ودليل بلي المرأة موجودة في الدار، يعني صراحة aussi puisque الدار الفارغة ما تعجبنيش انا، غير لا غالب واحد قعد ما عندوش الا غالب، ديما نقولها لكم مش راح يسرق ويطيب. يعني نبقاو نمكسيو كلش بيدينا. شوفوا زي ما جات la pâte تاعي، قلت ونعاود عقد ما تتعبي حبيبتي عقد ما تجيك خفيفة تهبل. تبقاي تميكسي برك بيديك، يعني يبقى شغل التحريك متواصل. وهنا كاس كامل تاع نشا وتعاودي تميكسي، puisque نشا يخفف الحلويات الجافة يقلبها تهبل. يعني c'est pour ça نكتر منه ديما انا في les pâtes في الكاطو تاعي plutôt. اني قاعد نطيب في الكاطو ومخي مع العشاء، c'est pour ça نغلط. الكاس ال deuxième تاع نشا، زوز كيسان معمرين نشا، ونبقاو نميكسيو. بعد ما لميتها تجي la pâte تاعي طرية ومتماسكه، mais تجي طرية خلا هي. شوفوا زيماه. وبعد ما لميت la pâte تاعي directement رحت نطبعها، يعني ما خليتها ترتاح ما والو. الطابع اختياري، انا طبعت بالطابع المدور هذا، وانتي حبيبتي حره la forme اللي يعجبك اطبعي بيه، mais l'essentiel لازم تكون la pâte تاعك طرية باه يجيك الكاطو تاعك خفيف من الداخل. الطريقة اللي طبعت بها هي الطريقة العادية المتداولة عند الناس الكل. حطيت papier film وغطيتها papier film وقرصتها، وبالكعبه بالكعبة كملتهم. مدت لي مجهود، مدت لي وقت، يعني غير مكلفة ماديا وغير مكلفة جسديا، يعني ما تتعبي فيها، ما تكلفك في الصوارد. ودرتي حبيبتي quantité كبيرة لوليداتك ولا لضيافك ولا لدارك، l'essentiel درتي حاجة بيديك وعلى يديك يعني وعلى عينيك، يعني عبالك بكل حاجة فيها وما فيهاش. خير من اللي تروحي تاكلي حاجة تاع برا، حتى نفسك انت شخصيا خير من اللي تاكلي حاجة تاع برا، يعني اي حلوة وملاحه ما عبالكش وش فيها وش ما فيهاش. صراحة الحوايج عاد تخوف، وصحتنا وسي امانه في رقبتنا، يعني ما لقيناهاش مطيشه صحتنا، وإلا راحت الصحة راح كلش صراحة. بعد ما طاب الكاطو تاعي وخليته يبرد شوي، رحت لصقته بال confiture، ال confiture اللي عندك يعني اللي تحبيه انتي و le goût اللي يعجبك انتيا. وبعد ما لصقت الكعبات في بعضاهم، رحت aussi كي شغل زدت درت لها ال confiture من برا باه نحطها directement في noix de coco بالطريقة اللي قاعد ندير بها انا درك وتشوفوا فيها انتم، يعني حتى ما نعرفش نعبر، قاعدين تشوفوا واش قاعدة ندير. directement شغل نحط فيها noix de coco ونحاول شغل نخليها مده شوية هك في noix de coco باه يلصق فيها، وبالصحه والراحة. وكانت هذه الكعبة تاع الكاطو تاعنا، هادو من الكعبات اللي درتهم، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن، صدقوني حاجة روعه. نتمنى ديروها وتعجبكم، وتشتركوا لي في القناة وتفعلوا لي زر الجرس، وما تنساوليش les commentaires الزينة تاعكم. ربي يزين ياماتكم وربي يخليكم ليا ديما. اختكم بابونة تحبكم وتموت عليكم، وعلى قد المجهود تكون النتيجة، صدقوني نتيجة top، يعني ال résultat top. نتمنى قلت لكم تعجبكم، اشتركوا لي في القناة. وقداه نفرح كي نطيب حاجة لوليداتي وتعجبهم وياكلوها بصحتهم وراحتهم، puisque وليداتنا امانه في رقبتنا، هديه عطاهم لنا ربي العالي، لازم نستحفظوا عليها ونشكروا ربي على الهدية، ولازم نستحفظوا عليها على قد ما نقدروا باه نرضيو ضميرنا وباه نكونوا مسؤولين قدام ربي وما نتحاسبوش عليهم. ونعاود به ما نتحاسبوش على وليداتنا، نتحاسبوا عليهم وليداتنا كي نهملوهم نتحاسبوا عليهم. ودرك البنات نحكي لكم واحد الحكاية صارت لي انا شخصيا، ديما ننصح لوجه الله، surtout المبتدئات هذوم اللي عندهم بيبيات صغار. حبيبتي ننصحك لوجه الله، حطني اختك، حطني امك، حطني جارتك، حطني حبيبتك، كيما تحبي تحطيني تلقايني. كنت في دارنا، وعن بالكم بلي دارنا يسكنوا في عنابه وانا نسكن في القاله. كنت راكبه في البيس، وانا نحب ديما كي نركب في البيس نقعد في ال côté هذيك اللي مع الطاقة باه نخرج شغل نبقى نتفرج لبرا. mais tellement ال bus كان calme والدنيا سخانه، puisque la semaine passée ال bus كان calme، وزوز نساء كانوا يحكيو صوتهم وصلني، يعني discussion اللي كانوا يحكيو فيه وصلني. قلت لها واحدة منهم جارتك صبرت شوية، قلت لها الاخرى وش تصبري في سبيطار مسكينه، طفله واحدة عندها. قلت لها وش باها؟ قلت لها كانت مريضة. قلت لها ما مريضة ما والو، خرجت لبرا كلت البيتزا، روحت لامها تبكي، دها باباها في الطاكسي للسبيطار، juste ما علقوا لها السيروم ماتت. قلت لها كي قالها الطبيب ماتت تشوكات طاحت لدركا في السبيطار ما ناضتش المرأة. يا وخدي على عمر، يعني نموت صدقوني، نموت نموت. نوصي في ولادي ونعاود ما تاكلوش لبرا، روحوا نطيب لكم واش تحبوا. ودركا البنات نرجعوا la recette ال deuxième هادي طيبتها لي ولدي vite fait بركة، نتمنى aussi تعجبكم. Dans un récipient حطيت 5 عظمات حاشا عينيكم، يعني حاجة vite fait بركة، mais متاكدة تعجب الوليدات الكل. 5 عظمات حبيبتي، كي واحد من ولادك يقلقك وانتيا زاربه ولا لاتية ولا ما عندكش الوقت، حطي له ديري له la recette هادي، اكيد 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 بقدره ربي تعجبها. بعد ما ميكسيت العظمات تاعي بيدي بركة وملحتهم bien sûr، حطيتهم في مرا يكون ما يلصقش ولا في مقلة تكون ما تلصقش حبيبتي، يعني انتي وش عندك، انا كل شيء لصق تاعي غير المرادة، puisque مع بالكم بلي شريته جديد. تدهني المرا تاعك بركة بشوي زبدة بركة. La recette هادي en même temps صحية، يعني ما فيها زيت ما فيها والو. La farce اختياري، انتي وش تحبي تحطي، ولا انتي وش ياكلوا وليداتك، تحبي تحطي فيها viande hachée، ولا تحبي تحطي فيها même شكشوكه، تحبي تحطي فيها aussi بطاطا مقلية، يعني les frites كيما تحبي انتي. انا باه ما نكذبش عليكم ما كان عندي والو، كان عندي ال thon وال fromage، و même لي يموت على ال thon وال fromage، c'est pour ça يعني حطيتهم هما. تبداي ديري كيما قاعدة ندير انا، تسمى دوراها داير ما ساير على المقله تاعك، و juste ما تبدا طيب تحطي la farce تاعك. déjà تبدا شغل تتهز على الجوانب، يعني على les côtés تبان لك بلي بدات طيب. تحطي la farce تاعك كيما قاعدة ندير انا درك بالضبط، تحاولي توزعها هكا على الخبزة ولا الفطائر تاعك كيما تحبي تسماها انتيا. انا قلت لهم تشبه للبوراك العنابي بالطريقة دي حبيبتي. وديما نعاودها ونقولها ونعاودها، العين توكل قبل الفم، يعني لازم ديري لهم la forme bien وليداتك باه تجبديهم بعينيهم ياكلوها. والدري كل تحب العظام، هي تحب العظام و les frites، الدري كل يعني بطاطا مقلية تموت عليها الدري كل، والحوايج هادي يموتوا عليها الدري surtout الوليدات الصغار. ديرها طبقها من ومن بالطريقة دي تبان كيما البوراكه. تحاولي تحمرها bien وتتحكمي فيها bien، وبالصحه وراحة لوليداتكم ان شاء الله يا ربي الكريم. نتمنى la recette تعجبكم، ونتمنى اي recette نديرها تعجبكم. قلت لكم تحاولي تحمراها بيديك بركة تدوراها و c'est bon طابت. دركا نديوها لسيليوا باه يتغدى باها. وشوفوا على عينيكم ما مزيته ما تقطر بالزيت ما حتى شي شايحه نظيفة تسخف. صدقوني ساعات نحب انا ما نكذبش عليكم نوكل هاك les frites، mais كي تعود تقطر بالزيت نعافها، même تحطها في les papiers essuie-tout mais تبقى تعيف هكا، surtout الزيت هذاك نحب ما كانش كيما الحاجة الشايحه. شوفوا زي ما الشايحه ما زيت ما والو، يعني صحية لوليداتكم نظيفة. وما تنساوش باللي الصيف تفسد فيه الحاجة في ساعة، بالك في الشتاء شوي مقبولة هكا العبد ياكل الحاجة لبرا، mais في الصيف ننصحكم يعني لوجه الله ما تخليوش وليداتكم ياكلوا لبرا، اكم تعرضوهم بنسبة 90% للموت. والله العظيم كيما نحكي معاكم، يعني كاين اللي يقول لك انا لبرا نشري غير قرعه ماء وعنده الحق، كاين اللي يقول لك القهوة ديك اللي تتباع ضرتني، كاين واحد يقول صارت لي تسمم، واحد يقول قعدت سمانه وانا في السبيطار، واحد يقول surtout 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 في الصيف حاولوا على قد ما تقدروا ما تخليوش ولادكم ياكلوا لبرا، الحاجة تقرص في ساعة وتخمج في ساعة وما كانش يعني قليل وين تلقاو ناس تخاف ربي. des fois تشوفي هكا الحوايج اللي طيبوا فيهم صدقوني تقولي يمدوا فيهم الحيوانات مش للعباد، يعني ثقافة نظافة وثقافة احترام الغير والخوف على الغير ما كانهاش منعدمة تماما. c'est pour ça كي الناس ما تخافش عليك خافي انت على روحك، يعني خافي على روحك وخافي على وليداتك. درك اللوم ما بقاش في الناس اللي طيب لبرا، هذاك تجاوزناه، درك اللوم على الام اللي تخلي ولادها يروحوا ياكلوا لبرا. peut-être واحدة فيكم تسمع الهضرة اللي هدرتها وتقول ولادي كبار انا نبقى نعس عليهم لبرا، نقول لك عندك الحق حبيبتي، ولادك كبار وما تبقايش تحسي عليهم لبرا، mais ولدك يعود شبعان في الدار ما يوكلش لبرا، وادي عندي انا الحق فيه. يعني حبيبتي ما عندكش حجه قدام ربي، لازم توكلي ولادك في الدار باه ما ياكلوش لبرا، لازم يكون شبعان في كرشو الداخل باه ما ياكلش لبرا. وبعد ما طيبت غدايا وغديتهم وغسلت قرابجي bien sûr، دركا مع العشية قاعدة نطيب في الخبز السوري لعمكم فتحي، puisque عمكم فتحي يموت على الحاجة الطريه، ولازم ننوعوا، يعني مرة مطلوع مرة رخسيس مرة ملاوي، chaque fois نطيبوا حاجة باه النفس ما تملش. وديما نقول لكم النفس تمل، يعني كي تبقاي حاكمه rythme واحد اكيد حيملوا منها. الخبز السوري هذا بارطاجيته معاكم قبل في القناة، يعني اللي يحب la recette يلقاها في القناة تاعي، يشترك لي في القناة bien sûr، ولازم يبارطاجي لي القناة بين بعضكم حبيباتي الزينات باه تكبر قناتي بكم وليكم. شوفوا الخبز السوري تاعي زي ما هيجي، يعني la recette عطيتها لكم ناجحة 100% حبيبتي، كي تركزي bien مع la vidéo تاعي تجيك la recette top. شوفوا زي ما يجي خفيف من الداخل. بصحتكم وراحتكم. ودركا وصلنا la fin تاع la vidéo تاعنا، نتمنى كنت خفيفة الظل عليكم، نتمنى ديما نسولاجي معاكم puisque نحكي معاكم ديما من قلبي، نحبكم قلب ورب وننصحكم لوجه الله. نتمنى نكون دمي خفيف معاكم، ونتمنى تتوحشوني كما نتوحشكم. الى ملتقى تاني ان شاء الله. نحبكم ياسر ونموت عليكم ياسر ياسر ونتوحشكم ياسر ياسر. اختكم بابونا تتمنى الدعم للقناة باه تكبر قناتي بكم وليكم. الى ملتقى تاني ان شاء الله.